السلام عليكم متتبعين الاوفياء لقناه سوق اليوم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم فين تلقاو احسن الاثمنه بالنسبة للملابس، خاصة الملابس ديال الاطفال، وكاين تريكو وزيد وزيد وزيد. بقاو معنا حتى الاخير باش نشوفوا جميع التفاصيل اللي كتهمكم، وخاصة اصحاب المشاريع الصغرى واصحاب الفراشة. اذا على بركة الله. بالنسبة للموقع، انا كنتواجد حدا المحطة الولاد زيان، وهذاك هو سوق اليوسفيه، هذا هو سوق اليوسفيه. هذا الشارع هذا اللي كيتواجد فيه سوق اليوسفيه، غتجيو معاه نيشان، وراه كاين المحطة الولاد زيان. غتجيو مع الشارع نيشان، غتجيو مع الشارع نيشان حتى للزنقه 79، وغتدوروا على يديكم اليمنيه، الزنقة 79، وغتدوروا على يديكم اليمنيه. غادي نمشيو مع نيشان en face معايا، هاد الديور اللي معايا en face فين كاينه هاديك الطوموبيل مبلاصيه، وغادي تدوروا على يديكم ديال اليسريه وغتلقاو المحل ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا كاين الجو غائم، الحال ديال الشتا، يا ربي ترحمنا يا ربي. غتوصلوا حتى لهنايا كم هذا الكراج الملون باللون الاحمر، وغتدوروا على يديكم اليسريه غتلقاو المحل. اذا على بركة الله، هذا هو المحل كما كتشوفوا معايا. كاين خير موجود، كاين السروال، كاين تريكو، كاين التقاشر كما كتشاهدوا معايا. وبالنسبة لهذا المحل راني سولته. السلام عليكم سي محمد، كي داير؟ بخير؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ كما قلت لكم كاين هذا، بالنسبة كاين هذا وكاين محل واحد الاخر داير فيه stock، يعني العدد اللي بغيتو ان شاء الله غادي يوصل لكم. يا سيدي مرحبا. اذا خويا السي محمد، ورينا وشوفني نشوفوا شنو عندك وكذا. غنبدا معك ان شاء الله بموديلات اقل ثمن وحنا غادي طالعين. ان شاء الله على بركة الله. نبدا خويا بهاد التقاشر ديال الرجال. التقاشر، بسم الله. السلعة مليحه، اللهم بارك. اللهم بارك. انت خويا. أنت. فين اللوانات ديالو؟ انت خويا عزيز، سلعه مليحة ما فيهاش البوليستر بزاف، يعني ماشي ديك النوع اللي كتلبسها كتولي مشكويه سميتو في الرجل ولا هذا. سلعه مليحه، اللهم بارك، كتكون 12 في الزينه. الزينة فيها 12. كاين عاوتاني والزينة شحال دايرة اللي فيها 12؟ الزينة الثمن؟ كتبقى ب 39 درهم، واللي بغى العدد مرحبا به. ان شاء الله. نصوب كاين شوية غتصيب معاه. نصاوبوا مع، خصوصا الا جا من القناة ديالكم سيدي. ان شاء الله. كاين اخويا شكراً، الله عاوتاني يبارك هاد فيك. الفوطه هادي، فوطه مقلوبة ديال النساء. نصاصيه، كاينه هادي نصاصيه وكاينه هادي طالعه. كما كتشاهدوا معايا سلعه تبارك مليحه، الله، اللهم اللهم بارك، فيها بارك. اللوانات. كاين عاوتاني هادي الطالعه ديال النساء، هاي فين هي؟ شي وحده نشوفوها، الله ماشي يسهل عليك مشكل، خويا السي مرحبا. محمد. على خويا العزيز، السلعة راه مليحه، اللهم بارك، سلعه مليحة ما كتعواج ما والو، ما كتولي واسعة في الرجل ما حتى شي حاجه. بالنسبة من الصاصيه راه كتبقى ب 37 درهم الزينه، واللي طالعه لا بالنسبة للنساء لا بالنسبة للرجال كتبقى ب 39 درهم الزينه، واللي بغى كوليه جوج ثمن اخر ان شاء الله. والله يا خوتي لا اثمنه مناسبة تقريبا. بالنسبة لهادي الزينة فيها 12 داير ليها 40 درهم، وكاين اللي داير ليها اكثر من 40 درهم. وهذه ديال العيالات عاوتاني نفس المشكل، كاين اللي داير ليها اكثر من 40 درهم. بالنسبة انا اللي كنشوف بالنسبة للكراج علال وزيد وزيد، السيد راه ناقص. مرحبا سيدي، ما كاينش مرحبا. مشكل. بالنسبة خويا كاين هذا البودي هذا، راه كيسولونا عليه الناس بزاف ديال النساء، خيط مشرط رقيق. انت خويا العزيز فيه لوينات زوينين، اللهم بارك، السلعة راه مليحة. انت خويا العزيز هذا راه كيديو الناس صحاب ال réclame كيخدموا به مزيان. صحاب الفراشة. اييه، فيه اللوانات، فيه العدد، بغيتي 1000 pièce 2000 pièce راه موجود، وفيه لوينات زوينين، اللهم بارك. كاين شي سلعه كيتشكو من الناس كيقول لك ال col ديالو كيكون ضيق، هذا بالعكس السلعة مليحة. ورينا لهم كاين ال col حتى باش شي يتاكدوا. هذا هو ال col هذا. كاين اللي كيقول لك هذا كما كيكون كتشاهدوا معايا. ضيق. ها انت خويا العزيز هذا كيدخل وكيرجع، ما كيبقى مشكوي ما والو، السلعة راه زوينة واللهم بارك. لا بغى يترزق فيها الله مرحبا. هذا محسوب على سلعه ال réclame. فيه الالوان كما قلتي لي، فيه ياك. اللونات بزاف وفيه العدد. العدد اللي بغيتو العدد اللي راه غادي بغيتي، يوصل لكم 100، ان شاء 200، الله. 300 الف 2000 ما كاين حتى شي مشكل. بالنسبة للثمن ديالو راه كيبقى ب 12 درهم. 12 درهم. اي كاين حتى هذا الكولون هذا. وبالنسبة الى خدا شي واحد شي quantité كبيرة؟ ماشي مشكل، غير هذا كيكون فيه الربح شوية قليل وصافي. انت راك عارف السلعة ال réclame كتكون فيها شي حاجة. كاين هذا الكولون عاوتاني هذا ديال الناس صحاب sport، فيه الطبعة في اليمين وفي اليسار، مخدوم كامل في ال noir، ولكن هذا رقيق. ها انتم الاخوان، هذا رقيق ماشي غليظ. هذا الموديل هذا كيكون رقيق، كيجي لتحت، صحاب sport، صحاب هذا. الثمن ديالو حتى هو راه كيبقى ب 13 درهم. فيه الطبيعة في اليمين كادر. فيه الالوان. فيه لا، هذا كيكون مخدوم غير في ال noir. في ال noir. في ال noir، هذا مخدوم في ال noir، ولكن الطبيعة اللي فيه فيها اللوانات. تختلف هذا فيه بالنسبة للون، فيها ال noir، وبالنسبة للطبعه هي اللي كتختلف في الالوان. كتختلف. زيد. كاين عاوتاني، حنا باقيين في السلعة ال réclame. كاين الخير، كاين الخير. كاين هذا الكولون الرقيق عاوتاني، اعطيني ديك الماركة ناصره. كاين هذا الرقيق هذا راه غني على التعريف وخدامين بين الناس مزيان. حتى هو ديال التحت، الثمن ديالو تبارك الله واسع. هذا كيبقى ب 11 درهم. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. ما فيش الطايش يعني. لا، الكولونات ديما كيكونوا taille standard. ولكن خاصك تشوف الكولون كيفاش كيكون هو مخدوم، واش فيه القاعده، واش ما فيهش، واش كيكون فيه الطول من هنا لهنا. حيت كاينه شي سلعه كتكون من هنايا. هذا تبارك الله القاعدة ديالو راه نازل شوية كبير، القاعدة وطويل. المهم السلعة راه مليحة اللهم بارك. كاين هذا عندنا فيه واحد ال solde، بقى فيه شي 1000 pièce، خيط غليظ autoroute. هذا شحال قلت الثمن؟ هذاك الثمن ديالو 11 درهم. 11 درهم. اييه. كاين هذا مليح فيه الوانات ديالو، دابا راه سالا، غادي يكون غدا ان شاء الله نجيبوهم من ال stock. ان شاء الله. يعني كاين stock، كاين. كاين stock، موجود stock. خيط غليظ الثمن ديالو كيبقى هو ب 240. وهذا راه خدام مزيان، راه خدام بين الناس تبارك الله وسط العام، راه كيتقداو فيه العدد. ما شاء الله راه باين. لا، سلعه مليحة مزيانه تبارك الله، سلعه مليحة اللهم بارك. اللهم بارك. الحمد لله عندنا client اللي كيتقدنا من عندنا مرة كيبقى يتقدى مرة وجوج وثلاثة واربعه. لا باينة فيك اخويا السي محمد انسان معقول. بالنسبة لذاك ال body اللي كنت وريتكم الاول ديال 12 درهم، ها هو ملبوس هنايا في المانكان، هو هذا. ها كيفاش كيجي في اللبسه، السلعة راه مليحة اللهم بارك. اللوين حتى هو زوين، هذا راه فيه بزاف الالوانات. بالنسبة كاين هذا الكولون ديال المبره. وهذا بغيت نسولك اخويا السي محمد بالنسبة للعادات، شحال نقدر العادات؟ بالنسبة اللي بغى يجي، اللي بغى ياخذ، اللي بغى يجي المحل ياخذ داكشي اللي قد عليه. اييه. بالنسبة الا كنا غادي نصيفطو خارج كازا، كتكون اقل عدد 50 pièce. 50 pièce الا فيه، ولا يمكن له ينوع؟ لا، ممكن يخلط. ممكن يخلط هذاك الشيء اللي مثلا 10 10 من الموديل، 5 5، ما كاين حتى مشكل. مرحبا. وبالنسبة للتوصيل يمكن لك التوصيل اخويا كنصيفطو في الشركة وكنصيفطو في الكار. في الكار، يعني اللي خارج كازا وينعت لك الكار اللي عنده اللي تيجي حتى للمدينة ديالو وتصيفط ليه مع الكار. حنايا زعما حيت السنين هذه وحنا عارفين اسماء الكرام كاملين، التوقيت معاش كيخرج، معاش كيكون تما، عارفين. هانتوما سمعوا الناس صحاب خارج كازا، هذاك الشيء راه كاين تسهيلات الحمد لله. لا، كلشي كاين الحمد لله. كاين عاوتاني هاد الكولون ديال المبره، كولون مليح. بلاتي اخويا نجبد لك شي واحد. واخا بقاو معنا المشاهدين الكرام، راه باقي الخير، باقي الخير. اللي بغى يترزق الله في هاد البرد راه كاين الخير. ها انت خويا السلعة راه مليحة اللهم بارك. اللهم بارك. مليح مخدوم بالطول من هنايا في لوفه، وفيه القاعدة، وفيه الوانات بزاف، فيه الوانات بزاف. اللي بغى شي حاجة غيدخل عندنا يعني ان شاء الله غادي نعطيوه les détails كاملين ان شاء الله. ان شاء الله راه غادي نحط لهم النمرة ديالك ونحط لهم الواتساب وغيتواصلوا معك مزيان. هذا الكولون ديال المبره راه كيبقى ب 16 درهم، سلعه مليحة. اللي بغى 16 درهم هذا. 16 درهم. اييه. هذا قلنا الثمن ديالو شحال؟ هذا قلت لكم الثمن ديالو 12 درهم، 240 ريال. 240. اخوان عاوتاني صحاب الطاكيه، السلعة المليحه اللي بغى يترزق الله في الطاكيه الاخوان، السلعة راه مليحة مقطنه، سلعه القطن ماشي ديال الكون. هذه سلعه مليحة بالطريسات ديالها باللوينات ديالها وكبيره. الله يا صحاب الفراشة، فيها بزاف ديال اللوانات، راه فيها مازال اللوان، فيها الكحل، المهم جميع الالوان فيها، اي لون بغيتيها فيها les marques بزاف. الثمن ديالها راه كتبقى ب 10 دراهم، اللي بغى يترزق بها الله ما كاين حتى شي مشكل. مرحبا. يلا زيد اخويا السي محمد. كاين عاوتاني اخويا الجاكار اخويا التريكو غني عن التعريف. غير هو بغيت نوضح واحد المسالة، هاد التريكو هذا راه فيه وفيه هذاك الشيء اللي كاين شي وحدين taille standard عزاري كيديروا على اساس سميتو ديال الناس الكبار، فهمتي كيف؟ ها انت اخويا السليعه كيفاش دايرة، والخيط راه غليظ ماشي رقيق، السلعة راه مليحة اللهم بارك. وبالنسبة حتى للكاروات، انا لاحظت في التريكو هذا فيه كاروات كبار، كاروات كبار، السلعة مليحة اللهم بارك، والخيط اللي مخدوم به غليظ. واحد القضية مهم تجيب الوقت ان شاء الله وغادي نوضحوها للناس. بالنسبة كاين شي ناس قلت لك كيبيعوا على اساس انه رجال، هو كيكون اخويا عزاري. ايه. فهمت كيفاش؟ واحد القضية مهمة نشير لها هي اللي كنت غنقول قبيلة ونسيت. هذا ما كيلب الجاكار اللي كاين في السوق كامل بهذا الثمن، ما كيلبش trois. كيلبس ال M، L، XL، جهدو ال double XL. هاد السلعة ديال ال réclame ما كتلبسش taille الكبار. كاين شي وحدين كيقول لك راه كيلبس ال quatre، يلبس trois، هادشي ما كاينش. كيلبس حدو ال double XL. وإلا كان سلعه وافيه بحال هاد الشكل هذا. كاين شي وحدين كيدووا معايا شي client كيصيفطوا لهم الناس السلعة ديال الجاكار، كيقول لك خويا راه ولدي عنده 18 عنده 18 اسمح عام لي وما جاتوش. اسمح لي نقاطعك اخويا. ماشي مشكل. كاين فيه اللي فيه كروات الصغار. اللي فيه كروات صغار اكثر. هذاك شوية ناقص ناقص ناقص. انتم المتتبعين راه كاين بغيتي تخدم لا بغيت كروات كبار. هو اللي خارج فيه بان ليا الموديل كبحال مزيان. كيتجبد هذا، كيتير ياك. زوين. كيتجبد والخيط ديالو راه غليظ. ما كيبانش مشبك ملي كتلبسو نتايا. وفيه لوفه تبارك الله، وفيه العدد. وفيه الالوان لا. فيه الوان، فيه الكحل، الابيض، gris مفتوح، gris مغلوق، ال grenat، ال bleu marine. وفيه العدد فيه العدد. متتبعين اللي بغيتو. pièce ما كاين حتى مشكل. بالنسبة للثمن راه كيبقى ب 17 درهم. 17 اللي بغى شي درهم. حاجة مرحبا به، والسلعه راه مليحة. توصلك السلعة ديالك، تاكد، قلب عاد باش خلص، راه ما كاين حتى شي مشكل. زيد اخويا السي محمد. نزيدو خويا نبقاو في السلعة ديال ال réclame. كاين هاد ال bout de collant ديال المبره. مبره محفره taille standard، راه مليحة وافيه. هانتوما الاخوان كيفاش كتجي في اللبسه. هذا راه هذا سكوتش، هذا سكوتش ديال المانكان. سكوتش. هذه كتبقى ب 33 درهم. اللي بغى فيه شي حاجة مرحبا، وراه فيها اللوانات، فيها الكحال، فيها الابيض. 33 بها complet، ensemble. ensemble. كما اللوانات كتشوفوا. اللوانات ديالها هما فينا هما. وفيها اللوان وفيها العدد اللي بغيتو. هما اللوانات اللي فيها الوان زوينين، ومازال باقيين فيها الوانات اخرين. فيها الكحل الابيض، فيها المهم فيها الكحل الابيض، فيها ال beige، ال grenat، المهم فيها بزاف. كما كنأكد لكم متتبعين الكرام، يعني العدد اللي بغيتو غتلقاوه، ما كاينش مشكل. العدد والالوان. مشكل حتى واحد باذن الله ما غيسمع منا لا ما. وهذه اسمح لي اخويا السي محمد، هذه ما فيهاش الطايات يعني. لا، ال bout de collant ديال المبره كلشي كيكون taille standard. taille standard. غير هي راه وافيه، كتلبس مزيان. ها انت. ها انت. وافيه خويا، السليعه تلبس حتى ال quatre. ها انت شتي كي دايرة. سلعه مليحة. اللهم بارك، باينة فيها مزيان، اللهم يسر. زيد اخويا. كاين اخويا القبيه عاوتاني. المهم نوريكم دابا الموديلات ديال الرجال. الموديلات ديال الرجال عندنا ال gilet taille standard وال gilet بالطايات. عندنا ال gilet taille standard، ماشي هو هذا راه بالطايات فيه حتى انا حط نزل هو باش يبان ليهم مزيان. ها هو موجود اخويا العزيز. هانتوما كما كتشاهدوا. هذاك فيه حتى اللهم بارك. انا خويا وفيه الالوان، فيه مازال اللوانات ديالو بزاف. عندك السلعة راه وافيه، عند الشكل ديال فيه حتى ال quatre XL، وكاين ديال standard. بالنسبة لهذا راه ال doudoune مليح عامر مزيان، الثمن ديالو راه كيبقى ب 48 درهم. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. واللي taille standard كيلبس ال M وكيلبس ال L، ما غيلبسش الاكثر، كيلبس ال M وال L، فهمتي؟ ايه. حنايا خويا كنخدموا بالمصداقيه مع الناس باش ما فهمتي. الحمد لله، باين على وجهك اخويا السي محمد، باين على وجهك، باين على وجهك. خاصنا نكونوا واضحين مع الناس. هذا كيبقى ب 48 درهم، واللي taille standard نفس الخدمة نفس ال qualité كما كتشاهدوا كيبقى ب 40 درهم. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. زيد اخويا السي محمد، مازال الخير، مازال الخير، بقاو معنا، بقاو. موجود الخير، موجود الخير، مازال الخير. بغينا نخليو الحوايج ديال الصغار ومن الاخرين. مرحبا، باقي الخير ان شاء الله. كاين اخويا هاد القبيه، هادي قبيه ديال المونطوني. انت خويا العزيز اسمح لي طاح. اخويا قبيه مليحة والله بارك. نزلها اخويا السي محمد هنايا باش تبان مزيان. هكا اخويا انت تبارك الله، مونطوني مقطن مليح، طايات M L XL ديالو بالقب مقطن. حطها باش تبان مزيان. انا خويا انتما كما كتشوف. وكاين لوفا، اللي بغى شي حاجة مرحبا به. راه كاين لوفا، كاين طايات كبار وفيها اللوانات، فيها الكحل، الابيض، l'orange، gris مفتوح، gris مغلوق، ال marron، ال moutarde، ال bleu marine، ال bleu roi، ال bleu ciel. فيها اللوينات اللهم بارك ناضي. زيد اخويا السي محمد. بالنسبة للثمن ديال هذه رونا لك المحل. لا ماشي مشكل، ماشي مشكل، حنايا مولفين بهادشي، عندنا الناس كيجيو كل واحد بسم الله، ما كاينش مشكل. بالنسبة للثمن ديال هذه راه كتبقى ب 35 درهم. اللي بغى يترزق فيها الله. مرحبا به، راه فيها الطايات زوينين. مرحبا. دابا كملنا ديال الرجال، دابا نوريكم بعض الموديلات اللي كاينين ديال الاولاد الصغار. بسم الله على كاينة بركة الله. كاينه هذه ديال المبره، ولاد وبنات، اللي إيه. طاي فيها من 4 حتى 18. فيها نفس الموديلات، غير هما فيها اللوانات ديال الاولاد واللوانات ديال البنات. مثلا سميتو هذا اللون هذا ديال الاولاد، هذا اللون هذا ال gris حتى هو ديال الاولاد. لوانات ال saumon وال saumon وهذاك ال vert وداك الشيء، هادو كيبقاو سميتو ديال البنات، بحال هذا اللون هذا سميتو ديال البنات. وسلعه مليحه، فيها من 1 حتى ل 18 عام وافيه. هذه الثمن ديالها كتبقى ب 28 درهم. اللهم بارك. اللي بغى يترزق. 28 درهم. 28 درهم. وباقي عندنا بزاف موديلات اخرين سميتو ديال والعدد اللي بغى. العدد. ديما أي حاجة العدد اللي بغيت. اي حاجه العدد. كاين جوج موديلات هادو سلعه الدراوش، اللي بغى يترزق الله. هاد صحاب الموديل هذا الفراشة. هاد الموديل هذا خدام مزيان، كيديو الناس ديال الجبال وديال هذا. راه كيخدم مزيان. هاد الموديل كان فيه من 1 حتى 18 عام. هاد اللونه ديالو كي دايرة وريها لهم، هي هادي، فيه من 1 ل 18، molletonné، مخدوم بال matelassé في الصدر، فيه ال bâche. لا شي خويا السي محمد. ماشي مشكل، راه مازال فيه. هذا راه باقي فيه وكاين المحل. العدد. العدد. كاين هنا قلت stock لك كاين هنا المحل الثاني عنده فيه هنايا بحال stock. كاين غير الشونتيوات. كاين العدد. هذا الثمن راه كيبقى ب 33 درهم. اللي بغى يترزق الله مرحبا، لا هذا ولا اللهم هذا. بارك. ثمن مناسب الاخوان. هذه حتى هي بنات، فيها من 1 ل 18، الثمن ديالها 33 درهم، فيها الطبعة sublimation. نفس الثمن. نفس الثمن. التلوينه ديالها هي فين هي. كاين عاوتاني هاد الموديلات هادو، كاين هذا ديال البنات وهذا ديال الاولاد، ها هما فينا هما les tailles فيهم من 1 ل 14 عام. سلعه مليحه، مخدومه بال coton، طبيعه. هذه بيما ديال الاولاد، هذه pink ديال كما البنات. كتشاهدوا معنا مليحة، سلعة الخياطه. finition، سلعة finition كاين. كاين ال finition. اللهم كاين ال finition. بارك، كاين الخياطه، كاين ال finition. هانتوما كما كتشاهدوا معايا. لا ما كاينش ال col. défaut، حتى الا ديتي سلعه من عندنا ولقيتي ال défaut هانتوما كترجع كما تلقى كتشاهدوا pièce معايا. فيها ال défaut كنعوضوك عليها. راه حنا انسان ما معقول. يمكنش نتقلوا سميتو على الناس وصافي، هذا هو اللي كاين. بالنسبة لهذا الثمن ديالها حتى هي كتبقى ب 33 درهم، اللي بغى يطلب. كلهم هادو ب 33 كلشي درهم. 33 درهم. هانتوما كما كتشاهدوا معايا، كلهم هادو الدراري الصغار 33 درهم. كاين عاوتاني هاد الموديلات هادو ديال فيهم الاولاد والبنات، les tailles فيهم من 2 حتى ل 10، 2، 4، 6، 8، 10 سنين ديال الميطرة. هادو اسمح لي اخويا السي محمد، هادو اللي قلنا الاولى فيهم حتى 18. هاد الموديلات هذا هاد النايك وهاد باربي حتى ل 18. هادو فيهم من 1 حتى ل 14 عام. 1 حتى 14 عام. شوف les détails والتفاصيل، الناس غيلقاوهم عندنا في الواتساب، في الكاتالوج. غيلقى كل موديل الثمن ديالو. هانتوما كتسمعوا. التفاصيل ديالو كاملين. كاين عاوتاني هادو سميتو ديال الاولاد الصغار، فيهم هادي بنات هادي ولاد. فيهم تلوينه زوينه، والله ما بارك. ها هي اللونه ديالهم، ها هي فينا هي. الثمن ديالهم راه جد مناسب، كيبقاو 23 درهم. 23 درهم. 23 درهم، فيهم من 2 ل 10. من 2 ل 10. من 2 ل 10. والالوان. والالوان، فيهم جميع الالوان، كاين جميع والعدد اللي بغيتو. العدد اللي بغيتي، العدد اللي بغيتي كاين. وكاين عاوتاني هادي ديال، كاين هادي ديال سبايدر مان. حتى هي الدراري الصغار. حتى هي ولاد، هادي ولاد، ها انت. ها ولاد هادي. هادي هاد سبايدر مان غير الولاد. يا الولاد. هادي كما فيها من كتشوف. 2 حتى ل 10. هانتوما ال finition. la finition، السلعة نقيه. السلعة، السلعة نقيه، هانتوما اللهم بارك، ما ال finition. كاينش défaut عندنا حنا، السلعة نقية اللهم بارك، وهذاك الشيء اللي كتشوف حالة هو ما اللي غير كيوصلك. الا ما وصلتكم شي حاجة ماشي هي هذيك، راه غادي يعطيكم كاين حنا الحل. خويا حنا خدامين على السمعة ديال المحل. اول حاجة كنديروا اكثر من جهدنا باش ال client توصلوا السلعة ديالو. واحد المعلومة مهمه، حنا خدامين معنا ناس كي confirmer و مع ال client، مع كيكون عندنا شوية ديال الضغط. السلعة ديال اي client الا بغى كتجمع appel vidéo، كنجمعوا له appel vidéo، كتوصلوا حتى لعنده وكيزيد يتاكد باش الانسان الله يرحم يكون الوالدين. مقدم عندك داكشي اللي وبالو مرتاح. بعض كاين واحد السلعة عاوتاني ديال ال réclame، راه خدام، اللي بغى يترزق فيها الله الاخوان، راه طايحة بواحد الثمن مناسب، فيها الولاد والبنات. هانتوما الاخوان، هانتوما الاخوان، كاينه هذه بالسروال ديالها، اللي طايح فيها حتى ل 5 سنين. هذيك تبقى بالثمن ديال 15 درهم. 15 درهم. اللي كاين بغى العدد. يترزق، كاين العدد الف. اشوف. اي موديل وريته لك خدام على العادات. حتى هي هادي فيها الالوان. فيها اللوانات. انا غادي نوريهم لك كاملين. اي هي وسروالها. هي وسروالها، اي قبيه بالسروال ديالها، وفيها اللوانات بزاف. الثمن اللي قلت 15 درهم. 15 درهم اللي بغى اللهم يتوصل بارك. الله. ها انت خويا العزيز، هاد السروال راه ديال هادي، وهاد السروال هادي راه سميتو ديال الاخرى، وباقي فيها اللوانات. اجي نوريك اخويا اللوانات ديالها، ها هما فينا هما، ها هما اللوانات ديالها كاملين. ها انت، ها انت، انا خويا ها انت. هادي تبقى ب 15 درهم. 15 درهم. صحاب الفراشة هانتوما كتشوفوا معايا فيها العادات، مع فيها العدد اللوانات. اللي بغيتو. وسلعه زوينة ومعلومه مهمة، فيها اللي بالقب وفيها بلا قب. فيها كاين اللي كيبغي بالقب واللي كاين فيها اللي كيبغي بلا قب. هاي كما كتشوفوا معايا هادي راه بالقب، هاي كاين كما اللي بالقب كتشوفوا هادي راه وكاين اللي بالقب، هاي بالقب، هادي بالقب، هاي ولا سروال ديالها بحال ما هكا، وفيها الالوان. فيها اللوينه ديالها كاملين، السلعة ديالك الجمعة. وكاين اللي بلا قب. كاين واحد الهوشه ما عنديش فيها بزاف، هي خاصها ما تبانش في الفيديو، ولكن بغيت نوريها. كاين واحد هذاك الشيء اللي البيجامة كيقلبوا زوينة. عليه المتتبعين. كاين واحد البيجامه زوينة حتى هي ديال البنات، ولكن هذه ما عنديش فيها بزاف. هذه المهم كانت لا عندي الا فيها جا اللي 5000 غيجي ليها الاول غادي كاينه هذه اخويا ديال غيستافد منها ان شاء المبرة. الله. زوينة اللهم بارك. هادشي كي داير ensemble ديال المبرة. غنشوف حتى خويا سي محمد. انا خويا العزيز. جبل مزيان. هاي شوف، سلعة ديال مليحة المغبره هادي، هادي. سلعه مليحة، سلعه ناضيه، فيها بالقب وفيها بلا قب. غنوريكم الموديلات ديالها كاملين. انت خويا العزيز. هادي ما عندوش المتتبعين هادي ما كاينش الكرام فيها ما عندوش فيها العدد. هادي بقى فيها شي 100 pièce. شي 100 pièce قال لك باقي ليه فيها. انت خويا العزيز التلوينه فيها زوينة والله ما بارك. اللهم بارك. مغبره هادي. هادي ماشي مغبرة المبرة، وانتم هادي المبرة qualité اللي بحال ال caniche. وبالقبيه هاي. بالقب ديالها. هاد السروال هادي ليها. بالنسبة ليه هو اللهم بارك، سلعه زوينة تبارك الله. هو مولا. انت التلوينه ديالها مازال راه باقي فيها الالوان، باقي فيها تلوينه. وهذه حتى لين كتلبس. هذه كتلبس هي حتى ل5. حتى ل5، من العام حتى ل5. من العامين حتى ل5. من عامين حتى ل5، حتى ل5 سنين انتم. اللهم بارك، باينة زوينة، انا عجبتني صراحة. انت سلعه كي دايرة، سلعه زوينة خويا العزيز. هذه باقا فيها شي 100 pièce، وهاد 100 pièce هذيك كانت خليتها لواحد السيد ما كتبت وقعوا ليه ليش شي ظروف، وهذاك السيد client ديالي قال لي ودي راني مازال شوية retard سميتو على هو هذا. ما مكتبها قلت ليش ليه ما إلا ما كانتش في مكتبها ليش. النصيب مرحبا ماشي مشكل. باش في راه النصيب ديالها. فيها لوينات زوينين. هذه حتى هي الثمن ديالها هذه كتبقى ب 16 درهم، اللي باغا يترزق الله مرحبا بك. نوريك اخر، نوريك شي موديل بعدا. واخا. عندي واحد الموديل ديال واحد القبيه مصولديه، ها هو كاين هو. تبارك الله باقي الخير. شوف الخير موجود الحمد لله. هاد القبيه هادي راه fixe lycra، هانتوما الاخوان كي دايرة. هادي الثوبها رقيق ماشي غليظ، ولكن راه سلعه مليحة، سلعه ديال l'export. كاينه فيها 200 pièce. هادي كتبقى ب 25 درهم، اللي بغاها مرحبا به. الوانات اللي فيها وريهم اخويا الوانات. أجل اللوان اللي علاش مرحبا. فيهم ال saumon، فيهم هاد ال bleu ciel، ال bleu marine. اسمح لي خربقت لك المحل اخويا السي محمد. حنا هادشي ها الالوان اللي فيها. حنا هادشي ملفين وعندنا الألوان عادي. اللي فيها. هادي عندي فيها 250 pièce. حتى هي فيها ما فيهاش العدد. هادي فيها 250 pièce هي اللي كاينه فيها. شحال الثمن ديال هادي؟ 25 درهم. كما كتشوفوا. سلعه مليحة. الحمد لله، لا باينة تبارك الله. التوبو ها من قدامكم في الباكيه. التوبو كلشي. راه هي كاينه عندي موجودة، اللي بغاها مرحبا به، والطايش فيها كبار. هادي مصولديه. انتم كما كتشاهدوا معايا كاين ما نطيش فيها pièce، هذا مصولدي. صحاب الفراشة انتم كتشاهدوا معايا كاين في هادي solde في هادي. هادي شحال قلت لينا الثمن ديالها؟ 16 درهم. 16 درهم. وكاين هاد القبيه هادي راه عنده ما عندوش فيها العدد، 25 درهم. اللهم بارك. وبالنسبة السلعة مليحة الحمد لله. انتم كما كتشوفوا تبارك الله ال finition والثوب اللهم بارك. مشاهدينا الكرام، الى عجبكم الفيديو واستفدتم منه وكانت المعلومات مفيدة، ديروا لينا واحد ال like وشجعونا نقدموا المزيد من الجولات ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.